انا مع الاسف نلقى روحي اليوم مضطر باش نحكي على فضيحة ومهزله وعار وجريمة صارت اليوم. اللي عملوا الحكم كريم الخميري اليوم فضيحة في حق التحكيم وفي حق الكره التونسية، واللي صار عيب. باش تقولوا لي الملاعبيه قرفوا، نعرف توا فما اصوات باش تقول لك ماكم قرفتوا قبل بنهار والملاعبيه، يا خويا ما قرفنا والملاعبيه ما لعبوش. اعطيني حقي، اعطيني حقي. نحن طلبنا كان حق. الحكم هذا اللي عمله اليوم في ال terrain شيء يعمل العار، شيء يعمل العار. مجمد عنده عام، رجع اليوم باش يرضي سيدو ولا يرضي سيادو على حساب النادي الافريقي. comme par hasard المباراة الاولانية اللي رجع فيها بن قردان. شوفوا ايش عمل اليوم. نبدا لكم من الاخر. خرج بلال الخفيفي ورقة حمراء. علاش خرجوا ورقة حمراء؟ خاطر بلال قالوا اعطينا حقنا. شوفوه رقم 6 نتاع بن قردان، وان شاء الله برنامج لحد رياضي يكون يسمع فيا ويعديوا لنا في المافيولا اللقطة نتاع numéro 6 نتاع بن قردان مع العياشي. القاسمي، منذر القاسمي. منذر القاسمي، السيد هذاك اللي ما يشرفش اهالي بن قردان وما يشرفش فريق بن قردان. الامن الكل والناس الكل في ال main courante شافت الحركة الغير اخلاقية اللي عملها في نهاية المباراة، وكاد يعمل كارثة توا في ال main courante بين les deux équipes، لولا انه نجمنا نسيطروا على الاولاد اللي معانا. اللي عملوا هذاك القاسمي حركة غير اخلاقية وهو داخل ال vestiaire، وشافوه الامن ووعدونا انهم باش يعملوا التقرير نتاعهم ويحطوا فيه الحركة اللي اتاها السيد هذاك. بن قردان اليوم احنا ما عندنا حتى مشكل مع بن قردان، ملاعبيتنا يلعبوا في بن قردان وعداو مباراة كبيرة اليوم. الحارس صبري العماري وشكرناهم على ذلك، لانه النادي الافريقي فريق نتاع اخلاق ونتاع روح رياضية، لكن انك تبعث لي حكم بالمستوى هذا باش يرجع الكوتا نتاعو ويرجع على حساب النادي الافريقي، نقول له يبطى شوية. سي كمال. راهو النادي الافريقي ماهيش باش تسكت. ونأكد لك انا توا كنت مع الرئيس ومع بقية اعضاء الهيئة المديرة، اللي صار اليوم استياء كبير وراهو عيب، ونحن ماناش باش. شنو اخرتها؟ شنو تحبوا تحلوا النادي الافريقي؟ حلوة. تحبوا تطيحونا لل deux؟ طيحونا لل deux. اما انكم تتعداو علينا لا سبيل اليه. انكم اليوم اللي عملتوه اليوم راهو والله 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 نقول لكم ثلاثا والله والله لو باش يتعدى، لانه اللي عمله كريم الخميري اليوم عار، عار. ضربة جزاء العالم كامل شافها الا هو. القاسمي عنده مش ورقة حمراء، عنده ورقة حمراء شوية لكسر له ساقه، مشى له عمل له هكا يربط له على كتفه، مش على كتف ملاعبين المضروب، راهو مشى يربط على كتف القاسمي اللي مشى tacle. شنو نقول لكم؟ شفتوه ال tacle ظهر لي كلكم، حتى شيء، aucune réaction. كفرونات تعرف قاعد يعمل اليوم l'arbitre في وسط ال terrain؟ تفضل شيخنا بالكفرونات في ال 18 نتاعنا، شيخنا نقربوا لل 18 نتاع بن قردان هكا ال électrochoc عمل لنا حاجز كهربائي. المخالفات systématiquement ضدنا. الشيء اللي عمله اليوم كريم الخميري عار وفضيحه بكل المقاييس. السيد هذايا انا نقول له راك ما عندك وين باش توصل، راك عمرك ماك باش تولي حكم. والاهم من هذايا ان شاء الله كي يخزر روحه في المراية يتساءل على روحه est-ce que هو في المستوى ولا لا. امر انه باش يقاطع البطولة تو يقاطعها. d'accord. انا قلت كلمة ونعاودها، النادي الافريقي ما عادش مستعد باش ندوسوا على طرفه. نخسر بشرف مرحبا، تعمل لي اللي عملته اليوم لا لا. لا. شنو الخطة؟ لا. شنو الخطة باش تعملها سي كمال؟ ثم هيئة مديره، ثم اجتماع باش يصير، وتو تسمعوا بالخطوات اللي باش نعملوها. اللي ناكده لكم انه الهيئة المديرة للنادي الافريقي ماهيش باش تسكت على الظلم هذا، ماهيش باش تسكت على الظلم هذا. d'accord. شوف ماناش نلعبوا على بطوله، واضحين، ماناش نلعبوا على بطوله باش نبداو متشنجين و 3 points وماناش ما نتيحوش. donc نحن normalement défaite ما عندها ما تعمل، اما ال défaite تعرفش قاعد يعمل لهم، تعرفش قاعد يقول كريم الخميري الملاعبيه توا اش قاعد يقول لهم؟ بلع كان عجبك اقلب منظرك. هذا حكم، هذا مستوى نتاع تحكيم في تونس بعد عام جاي يحكي هكايا. نسال فيهم الملاعبيه قالوا لي يا استاذ نسمعوا كان بلع واخر تالي كان عجبك اقلب عليه منظرك. هذا حكم؟ تي شيء يعمل العار، شيء يعمل العار. ومن بعد تتساءلوا وينو التحكيم في بطولة افريقيا، وينو التحكيم مانيش عارف وين. تي انا تحكيم يا صديقي، تي انا تحكيم وانا كورة.